السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكون اموركم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. نهار جديد وفيديو جديد، وقول لي رقيه كتجينا دائما بالخبارات جداد. المهم اخوتي العزاز، لقيتوني عاد خارجه من la clinique. صراحة الله هانتوما كتشوفوا، لقيتوني عاد خارجه من la clinique. جيت باش نشد rendez-vous لراجلي. صراحة الحالة ديالو ما كتستدعيش اننا نجلسوا كنتسناو، بحكم الحالة ديالو ولات كتزيد كما تنقولوا، اليد منفوخه، الرجل منفوخه، اللي جهة القلب. صراحة نيت اش غادي نقول لكم، واخا كنمشيو للمستعجلات كيديروا لنا غير دوك الاسعافات الاولية، كيضربوا ليه شي ابره، كيبقاو كيعبروا ليه، كيبقاو كيسميتو، ماشي بحال طبيب اختصاصي. ايوا من هذا المنبر كنبغي نشكر العائلة ديال راجلي اللي داروا هذه المبادره، وعيطت ليا البارح، لا يا ربي عيطت لي هذه شي يومين. ومهم فاش عرفت الحالة ديالو زعما ما مستقراش وداك الشيء ومريض وهذا، قالت لي والو ما عادش جلسي، قالت لي كتشوفي في الراجل هكاك، سيري سيري، قالت لي دوزي ليه وشوفي شنو غادي يقول لك الطبيب. وان شاء الله دابا ملي جيت كنتفاجئ بانه كان كيجي جوج مرات في السيمانه، دابا ولا كيجي مرة في السيمانه، كيجي غير الاثنين. المهم دابا قالت لي ان شاء الله نهار الاثنين غادي تجي الصباح باش تسجلي. كنحاول ندير هكا باش ما نشدش واحد الناس كاينين من مورايا باش نكمل لكم. قالت لي دابا ان شاء الله غادي تجي نهار الاثنين الصباح وتسجلي. قالت لي لانه هو ما كيجي تقريبا حتى لشي 4 هكاك ولا 5 ديال العشية عاد كيجي، عاد كيستقبل. شي مرات كيجي مع 3:30، شي مرات كيجي حتى ل5. ايوا دابا لقيتوني هاني هابطة، لانه فعلا اليد ديالو والرجل ديالو منفوخين منفوخين اللي جهة القلب، لدرجة ان الرجل شي مرات كيجرها واليد كتبدا ترعد ليه. ايوا وهذا الشيء راه كنا متوقعينه وكنا عارفينه من نهار جاتو الجلطة اللي قال لي الطبيب خاصك تردي معاه البال. ايوا دعواتكم اخوتي، دعواتكم دعواتكم والله العظيم الا اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. واللي عنده صحته يحمد عليها الله ويشكره، حق الله العظيم. شي صحة راه كنز كنز كنز، اما الباقي كله كيفوت. وسعداتك يا فاعل الخير واللي دار شي حاجة ديال الخير. من هذا المنبر تنبغي نقول لكم شكرا لكم، شكرا لكم العائلة ديال راجلي اللي دارت هذه المبادرة، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. قالت لي الطبيب والتحاليل ديالو ما تهزي لهمش الهم، لان عرفتي راه التدويزه ديالو ب 300 درهم بلا التحاليل. نقدر نلقى شي حاجة هنا، نقدر نلقى شي حاجة في مكناس، لان هنايا عندنا دابا laboratoire وحده اللي كاينه، وما نقدرش نغامر لان التحاليل خصهم يكونوا دقيقين. غالبا غادي نديروهم يا اما في الحاجب يا اما في مكناس، لان كاين الفرع ديال واحد التحاليل في مكناس، ما بغيتش نقول السمية ديالهم باش ما نتسماش كندير اشهار. كاين واحد الفرع ديالهم في الحاجب، هما اللي كيديو لهم التحاليل. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. كنبغي نجيكم بالطاقة الايجابية، كنبغي نجيكم بفيديوهات فلوغات بشي حاجة، ولكن النفسية الله غالب، هادشي ما عطى الله. كنبغي حتى الدعوات ديالكم راهم مهمين. السلام عليكم. مسكين واحد من الطاكسي كيخدم معايا، صراحة الله والله العظيم الا انا كنفرح من المحبة الناس، كنفرح وكنفرح بزاف. ايوا دابا كانت طاطا عذرا غادي تطلع معايا مسكينه، ساعة جاها عاوتاني واحد الظرف حتى هي ما عولاتش عليه، جات عندي مسكينه حتى للدار وسيناتني وحتى لبست جلابتي وحتى مسكينه فاش هبطت هي تقول لي راه جاني دابا التليفون ما يمكنليش نطلع معاك غير سيري. صافي شديت طاكسي طلعت دابا قضيت الغرض. صراحة كيستقبلوك كيعطيوك وقت. صراحة la clinique عندنا فيها ناس مزيانين. وشوفوا لان الصحة راه ماشي بنادم جاي مريض عاد نزيد انا نهلكو بالهضره، راه ما هياش سواء في ال privé سواء في المخزن صراحة الله، لان الصحة راه ما نقولش ليكم، بالخصوص ملي كتمشيو في واحد الحالة كاع المستعجلات وتتلقاي مثلا واحد التعامل ولا تلقاي شي حاجة قدامك ولا ما كتعرفيش شنو كاين، راه كتزيدي تمرضي. وكما تنقولوا السبيطار اللي وصل ليه شي مسلم كيف ما كان بغى يكون، سوا خايب سوا مزيان. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا مسكينه كانت بغات تطلع معايا، كما قلت لكم جاها الظرف، طلعت انا استقبلوني عطاوني وقت، شرحات لي قالت لي اختي راه ولا كيجي غير مرة في الاسبوع، نهار الاثنين ان شاء الله اجي خدي الموعد ديالك واجي تقيدي، لان قالت ما كنشدوش مثلا ما كتعيطيليش مثلا تشدي rendez-vous، قالت لي لا غتجي غتقيدي سميتك غتسنايه حتى يدخل، une fois كيدخل كنبداو نعيطوا بالسميات وكيدخلوا الناس يدوزوا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. دابا انا ان شاء الله هاني هابطه ان شاء الله من عندهم. عرفتي دابا ملي كتكوني كتصوري مثلا شي vlog وكتهضري مع المتابعين ولا شي حاجة وكيدوز عندك شي واحد كيبقى يقول مال هادي واش كتهضر بوحدها، لان الواتساب الهضرة ديالته بوحدها واليوتيوب ديال الهضرة ديالو بوحدها. ايوا المهم اخوتي، المهم كما كتشوفوا راه الهبطه ديال بوشريط هي هذه. هاني ساليت دابا، هاني هابطه. ايوا المهم هانتوما معايا حتى نكمل معكم. شحال دابا؟ المهم بقات معاكم واحد 3 ديال الدقائق. المهم اللي بغيتكم هي الدعوات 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 والتعاليق التعاليق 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 واللايكات اللايكات اللايكات. صافي اخوتي العزاز، يلا تبارك الله عليكم، والهلا يعطيكم ما يضركم، والله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم ما عز عليكم، والله يثبت الاجر لكل واحد يا حنين يا كريم، والهلا يخطيكم يا خوتي العزاز. المهم انتم معايا تنكمل معكم هذا ال vlog. عرفتي اخوتي العزاز شحال هادي بيني وبين هاد الطريق؟ انتم ها المحكمة الشهيرة عندنا، ها ديال المحكمة الشهيرة مولات المواضيع والمواقف والمسيرات والنضالات. ايوا المهم اش غادي نقول لكم، المهم قلت غادي نكمل معكم هذا ال vlog من هنايا، يبقى ال vlog ديال السبيطار بوحدو. نقدر غادي نكون غادا دابا شي حاجة، يمكن نقدر نعاود نشاركها معكم بحكم انني شحال هادي ما شاركتش معكم. والله اخوتي لا غير هاد الظروف هي اللي خلاتني ما نبقاش نحاط وما نبقاش نشارك معكم بزاف ديال الحوايج. ايوا الغالب الله الغالب الله، ما كرهناش كل نهار نحط لكم حاجه، كل نهار نشارك معكم حاجه، على الله بعسى باش تطلع هاد القناه. ولكن اش غادي نقول لكم، الغالب الله، التفاهة غلبات، التفاهة غلبات اخوتي. شي حاجة ديال التفاهة وتختار الهضرة والسبان والمعيار، هذوك ما اكثرهم موجودين وعندهم المشاهدات اليوم، وكثر كاع هذوك اللي كيستحمروا كيديروا الافلام على المشاهد والمتابع، هذوك ما اكثرهم. ايوا المهم ماشي مشكل، كلها كيدي اللي قسم ليه الله وكلها كيصرف داكشي اللي مكتب ليه، ماشي مشكل. الدنيا هي هذه والسويرتي والميمون هو هذا، ما عندنا ما نديرو، هادشي ما عطا الله. المهم هذه هي الهبطه ديال الهبطه ديال المحكمه، لان حنايا واحد البلاصة راه تموتوا بالضحك. عرفتي شنو كيعيطوا لها؟ كيعيطوا لها القرنه. عرفتي شنو هي القرنه؟ القرنه هي البلاصة اللي كتعرفوها، القرنه هي البلاصة فاش كيذبحوا البهايم. ايوا عرفتي حنا دابا شنو عندنا الفوق؟ عندنا المحكمه، عندنا المستعجل السبيطار، حداه ال gendarme، حداه بوشريط، حداه التحاليل، المهم كلشي تمايا. ايوا ماشي القرنه، شي كيذبح شي كيسلخ، ايوا هي هادي القرنه. المهم دابا عرفتي شنو، جيت نيشان مع الخروج ديال الدراري من lycée طارق. ها lycée طارق اخوتي، هما الدراري فين خارجين شتيهم. دابا غادي نتصل بولدي، غادي يكون غالبا خارج دابا. ايوا المهم هنايا كنبغي نقول لكم اخوتي العزاز، الى هنا ينتهي ال vlog ديال اليوم. ما تنساونيش من المتابعة ديالكم و les likes ديالكم وال partage، والهلا يخطيكم عليا يا اغلى متابعين، ودعواتكم مازال كنتسنى دعواتكم. والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. بسلام عليكم.